بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المتعلمين، مرحبا بكم في قناة عالم الفيزياء. نتطرق إلى درس جديد من دروس مادة الفيزياء للسنة الأولى إعدادي مسلك دولي. عنوان الدرس كما ترونه على الشاشة: المقاومة الكهربائية، la résistance électrique. Donc on commence par la situation problème. Dans les appareils électriques ou électroniques, on trouve parfois des dipôles appelés conducteurs ohmiques, sous forme d'un petit cylindre sur lequel sont peints des anneaux de différentes couleurs. إذا داخل الأجهزة الكهربائية أو الإلكترونية نجد غالبا ثنائية قطب تسمى كوندكتور أوميك بالعربية، موصلات أومية، سو فورم عندها الشكل ديال اسطوانه كتكون عند اسطوانيه الشكل سور ليكيل سون بان، نجد عليها دي زانو، حلقات ذات الوان مختلفه. فهم كيف ما كيوضح لكم هذا الشكل هذا. اذا هنايا عندي واحد المجموعه ديال المركبات اسطوانيه الشكل، هما هادو هنايا تحيط بها حلقات او دوائر ذات الوان مختلفه. هاد المركبات هما اللي كيتسموا موصلات اوميه بالعربيه، بالفرنسيه لي كوندكتور اوميك. هاد المركبات هادو كنلقاوهم داخل بعض الاجهزه الكهربائيه بحال مثلا التلفاز، المذياع، ثم الحاسوب. هما هادو اللي عندكم في هاد الصور. والثاني هادو هما لي كوندكتور اوميك بالعربيه، موصلات اوميه، هي مركبات اسطوانيه الشكل تحيط بها حلقات ذات الوان مختلفه، نجدها داخل بعض الاجهزه الكهربائيه والالكترونيه. دونك في هذا لوسون هادي دونك on va essayer de répondre aux questions suivantes. في la première question on va voir pourquoi c'est quoi un conducteur ohmique. شنو كنقصدوا بالموصل اومي، شنو هو التعريف ديالو. في la deuxième question quel est son rôle dans un circuit électrique. شنو هو لو رول، شنو هو الدور او الوظيفه ديال الموصلات الأومية، علاش كنلقاوها في التلفاز، في المذياع، في الحاسوب مثلا. et finalement quel est le rôle des anneaux colorés qui se trouvent dessus. بمعنى ما هي وظيفه الحلقات الملونه التي تحيط بالموصلات الأومية. Donc, la première partie, on va répondre à la question suivante. Quel est le rôle d'un conducteur ohmique? ما هي وظيفة الموصل؟ notion de la résistance. غادي نتعرفوا هنايا على شنو هو المفهوم ديال المقاومة الكهربائية. ان كوندكتور اوميك، موصل اومي. اذا هنايا غادي نعرفوا شنو هو لو كوندكتور اوميك. دونك ان كوندكتور اوميك est un dipôle de forme cylindrique dont les deux bornes sont identiques. دونك الموصل الاومي ان كوندكتور اوميك est un dipôle، هو عباره عن ثنائي قطب، بمعنى انه مربوطان او قطبان دو فورم سيلندريك، عنده الشكل ديال اسطوانه. دونت لي دو بورن سون ايدونتيك، بمعنى عنده مربطان متشابهان. يعني هو عباره عن مركبه اسطوانيه الشكل تحيط بها حلقات ذات الوان مختلفه. غالبا كنلقاو 4 الحلقات، 3 كيكونوا متقاربين ثم حلقه رابعه كتكون معزوله، وكنلقاو عنده مربطان متشابهان، هما هذا السلك هذا وهذا السلك هذا. لو سامبول نورماليزي دو كوندكتور اوميك اي، بالنسبه للرمز الاصطلاحي ديال الموصل الاومي هو هذا، هو هذا المستطيل هذا. دونك كنديروا مستطيل في الوسط ديالو كنديروا ار، هنا كنديروا المربط الاول وهنا كنديروا المربط الثاني. يعني عوض كل ساعه نبقاو نرسموا هذا الرمز هذا كنعوضوه بهذا الشكل هذا، كنعوضوه بهذا الرمز هذا اللي بسيط وسهل وما كيطلبش بزاف ديال الوقت. دو رول دو كوندكتور اوميك، دور الموصل الأومي. هنا غنعرفوا على شنو هو الدور ديال الموصل الأومي. Donc pour voir c'est quoi le rôle d'un conducteur ohmique, on a réalisé l'expérience suivante. On réalise les deux montages suivants. إذن هنايا قمنا بإنجاز التركيبين الكهربائيين التاليين. في البرومي مونتاج بالنسبة للتركيب الأول عندي عمود، عندي ان امبيرمتر، عندي اون لامب مصباح، عندي قاطع تيار مغلق، ان انتيريبتور فيرمي. داكور. في الدوزيام مونتاج بالنسبة للتركيب الثاني يعني نفس العناصر السابقة، غير زدت عليهم ان كوندكتور اوميك، زدت عليهم موصل اومي مركب على التوالي مع بقية العناصر. الوغ هنايا شنو كنلاحظوا هنايا كيسكون نوبسيرف. الوغ بالنسبة للتركيب الأول نلاحظ أن دونك اون بصيغ كو لا لامب بغي نورمالمون، المصباح يضيء بشكل عادي، إضاءة جيدة. لا دوزيام شوز نلاحظ أن الأمبيرمتر يشير إلى شدة واحد تساوي 0,6 أمبير. داكور.
بالنسبة للتركيب الثاني في دوزيام مونتاج on observe que la lampe brille moins المصباح يضيء بشكل أقل ثم كذلك أن الأمبيرمتر يشير إلى الشدة E2 اتجاه 0.2 أمبيرمتر. إذا هنايا كنلاحظوا أنهم ملي زدنا موصل أومي للتركيب لاحظنا هنايا انخفاض شدة التيار ثم انخفاض إضاءة المصباح. إذا شنو هو الدور ديال الموصل الأومي؟ هو أنه ملي كنزيدو في واحد التركيب معين فهو كينقص ليا وكيخفض ليا من شدة التيار المار في الدارة. Observation et interprétation. دونك بالنسبة للتركيب الأول لو مونتاج 1 في التركيب الأول لا لامب بغي نورمالمون المصباح يضيء بشكل عادي. هنا جوتون ان كونديكتور اوميك اون سيري ملي زدنا لو كونديكتور الموصل الاومي بالنسبه للدارة على التوالي لا لامب بغي موان المصباح يضيء بشكل ضعيف او بشكل اقل في التركيب الثاني. La deuxième chose, c'est que l'ajout du conducteur ohmique inséré dans le circuit électrique diminue l'intensité du courant électrique. ملي زدنا الموصل الأومي للتركيب الثاني نلاحظ ماذا؟ la diminution de l'intensité du courant électrique. لاحظنا هنايا انخفاض في شدة التيار الكهربائي. لاحظنا جوج الحوايج، أولا انخفاض في إضاءة المصباح ثم انخفاض شدة التيار بعد إضافة الموصل الأومي. Conclusion, شنو غنستنتجو هنايا؟ دونك ان كونديكتور اوميك est caractérisé par une grandeur électrique appelée résistance. بمعنى ان الموصل الاومي شنو هو الدور ديالو؟ هو انه يقاوم او يعيق مرور التيار الكهربائي. داكشي علاش كنقولوا ان ان كونديكتور اوميك est caractérisé يتميز بمقدار يسمى المقاومة، بمعنى في واحد المادة في الداخل تقاوم مرور التيار أو تنقص من شدة التيار. دونك سيت غراندور سونوت ار. هاد لا ريزيستونس كنرمزو ليها بالحرف ار. علاش ار؟ لأن لا ريزيستونس كتبدا بالحرف ار. اي سون اونيتي اي لوم. الوحدة المقاومة الكهربائية هي اوم. الأوم دو سامبول هذا كتقرا اوميغا. Il existe des multiples et des sous-multiples de l'ohm. هناك وحدات أخرى لقياس المقاومة الكهربائية إضافة إلى الأوم. كاين ما يسمى لي مولتيبل هما المضاعفات ديال الأوم، اي لي سو مولتيبل هما الأجزاء ديال الأوم. هما اللي خصنا لكم في هذا الجدول هذا. إذا هنايا عندي الميلي أوم، هذا كيتسمى جزء من أجزاء الأوم لأنه تيكون صغير من الأوم. ثم كاين الكيلو أوم، هنا عندي الأوم، كاين الكيلو أوم، وهنا عندي الميجا أوم. طبعا راه كاين ما يسمى بالجيجا أوم. دونك هاد الكيلو اوم وهاد الميجا اوم هادو كيتسموا مضاعفات الاوم. ابليكاسيون. دونك من الجدول غنقدر نقول ان واحد كيلو اوم الا بغيت نحولها لاوم راه كتساوي 1000 وكندير واحد كنزيد الاصفار واحد 1000 اوم. بالنسبه لواحد ميجا اوم بغيت نحولو لاوم غنلقى هنايا واحد صفر غنلقى 6 الاصفار 1 مليون اوم. بالنسبه ل 1 ميلي اوم غنلقى 0.01 اوم. Alors maintenant, on va passer à la deuxième partie. Quelle est l'influence de la valeur d'une résistance sur l'intensité du courant électrique? Alors ici, on va répondre à cette question-là. Alors هنايا غادي نتعرفوا على ما هو تأثير قيمة المقاومة الكهربائية على شدة التيار الكهربائي. بمعنى ملي كتزاد القيمة المقاومة في الدارة شنو كيوقع لشدة التيار؟ واش كتزاد حتى هي أو لا كتنقص؟ مفهوم؟ Alors on passe maintenant à la deuxième partie, l'influence de la valeur d'une résistance sur l'intensité du courant électrique. إذا هنا غنتعرفوا على ما هو تأثير المقاومة الكهربائية على شدة التيار. Donc pour répondre à la question précédente, on a réalisé l'expérience suivante. Alors ici nous avons deux montages électriques. هنايا عندنا تركيبين كهربائيين. في التركيب الأول في le premier montage عندنا un générateur مولد، عندي ان امبيرمتر، عندي مصباح لا لامب، عندي موصل اومي ان كونديكتور اوميك عنده واحد المقاومه ار تساوي 47 اوم، عندي واحد قاطع التيار ان انتيريبتور فيرمي، ثم اسلاك التوصيل دي فيلد كونيكسيون. في لو دوزيام مونتاج nous avons les mêmes éléments précédents، يعني نفس العناصر السابقه، غير هنايا عوضت الموصل الاومي السابق موصل الاومي اخر عنده واحد المقاومه ار كتساوي 100 اوم. الوغ كيسكون اوبسيرف؟ شنو كنلاحظوا هنايا؟ بالنسبه للتركيب الاول اون اوبسيرف كو لا لامب بغي نورمالمون، المصباح يضيء بشكل عادي.
D'accord. La deuxième chose, l'intensité du courant électrique indiquée par l'ampèremètre I1 est égale à 0,8 ampères. أن الأمبيرمتر يشير إلى الشدة I1 كتساوي 0.8 أمبير. بالنسبة للتركيب الثاني on observe que la lampe brille moins. المصباح يضيء بشكل أقل، إضاءة ضعيفة. بالنسبة ل I2 l'intensité du courant électrique indiquée par l'ampèremètre I2 est égale à 0,2 أمبير. بالنسبة للتركيب الثاني الأمبيرمتر يشير إلى الشدة I2 تساوي 0.2 أمبير. إذا شنو كنلاحظوا؟ ملي كتزاد القيمة ديال المقاومة في الدارة كتنقص شدة التيار وكتنقص الإضاءة، وملي كتنقص القيمة ديال المقاومة في الدارة كتزاد شدة التيار وكتزاد إضاءة المصباح. Deux remarques. Plus la valeur de la résistance présente dans un circuit est élevée, plus l'intensité du courant électrique dans ce circuit est faible. بمعنى plus la valeur de la résistance présente dans un circuit est élevée. كلما ازدادت قيمة المقاومة الكهربائية في الدارة شنو كيوقع؟ plus l'intensité du courant électrique de ce circuit est faible. بمعنى تنقص شدة التيار الكهربائي المار في الدارة. العكس صحيح، عندما تنقص قيمة المقاومة الكهربائية تزداد شدة التيار المار في الدار. Alors on passe maintenant à la troisième partie, mesure de la résistance électrique. قياس المقاومة الكهربائية. إذن هنا غنتعرفوا على كيفية قياس المقاومة الكهربائية ثم ما هو الجهاز المستعمل لقياس المقاومة الكهربائية. Donc 3, mesure de la résistance électrique. قياس المقاومة الكهربائية. Mesure de la résistance avec un ohmmètre. قياس المقاومة الكهربائية باستعمال جهاز يسمى الأوممتر. Donc pour mesurer la résistance électrique لقياس المقاومة الكهربائية on utilise نستعمل un ohmmètre جهاز يسمى بالأوممتر ou un multimètre en fonction ohmmètre dont le symbole normalisé est أو لا كنستعمل جهاز آخر يسمى الجهاز المتعدد القياسات un multimètre en fonction ohmmètre بحيث كنضبطوا على الوظيفة ديال الأوممتر دونت لو سامبول نورماليزي اي. بالنسبة للرمز ديالو هو اللي عندكم في الأسفل هنايا. دونك كنديروا واحد الدائرة في الوسط ديالها كنديروا أوميغا، ثم كنديروا مربطان، مربط يسمى بالكوم، ثم مربط آخر يسمى بالمربط أوميغا. دونك من بعد اون شوازي لا بورن كوم اي لا بورن بورتون لو سامبول اوميغا. من بعد كنختاروا المربط اللي كيتسمى كوم ثم كنختاروا المربط الثاني كيتسمى اوميغا. إذن هنايا في الصورة على اليمين عندكم الجهاز اللي كيتسمى بالأوممتر. أوممتر دونك هو جهاز يستعمل لقياس المقاومة الكهربائية. دونك سي ان اباري utilisé pour mesurer la résistance électrique. مناش كيتكون هذا الجهاز هذا؟ في الفوق كنلقى واحد الميناء مدرج يحتوي على مجموعة من التدريجات ثم إبرة، ثم كنلقاو في الأسفل واحد القيم يسمى قيم العيار، ثم واحد المفتاح يستعمل لضبط العيار، ثم في اليسار دونك كنلقاو ان مولتيمتر ان اباري كي سابيل ان مولتيمتر. داكور دونك الجهاز يسمى بالجهاز المتعدد القياسات. راه سبق لكم شفتوا في لا لوسون ديال لا طونسيون الكتريك اي لو كورون الكتريك كونتينيو. هو جهاز نقدروا نحسبوا به بزاف ديال المقادير اللي هما شدة التيار، التوتر الكهربائي ثم المقاومة الكهربائية. الوغ هذا الجهاز هذا كنلقاو فيه في الفوق واحد شاشة رقمية، ثم في الوسط كنلقاو واحد المفتاح يستعمل يعني لضبط الوظيفة أو وظيفة الجهاز. دونك هو تنستعمل باش نحددوا كاع شنو بغينا نحسبوا، واش شدة التيار، واش التوتر أو المقاومة الكهربائية. ثم في الأسفل كنلقاو واحد المجموعة ديال المرابط، عدة مرابط. في الأسفل كنلقاو المربط كوم، في الوسط كنلقاو المربط يا إما في بمعنى فولت أو لا أوميغا بمعنى أوم أو لا الميلي أمبير، ثم في الأعلى كنلقاو 10 أمبير. دونك بالنسبة لطريقة الاستعمال اون برانش ديريكتومون لو مولتيمتر دو بورن دو كونديكتور اوميغ. بالنسبة لطريقة الاستعمال راه ساهلة. ملي كنضبطوا الجهاز ديال المولتيمتر، ملي كنحطوا هذا المفتاح على المكان المخصص للمقاومة الكهربائية وكنحطوا هذا المفتاح على العيار لو بلي غران كاليبر على العيار الأكبر،
كنربطوه مع الموصل الأومي باستعمال أسلاك التوصيل. دونك كنربطو المربط الأول مع المربط كوم، والمربط الثاني كنربطوه مع المربط أوميغا. وهنايا تنبداو بالعيار الأكبر بالقيمة الأكبر، وتنقصو شوية بشوية تنلقاو القيمة ديال المقاومة ديال الموصل الأومي كيف ما كتوضح لكم هذه الصورة وهذه التبيانة هذه. Donc on choisit le calibre le plus élevé, puis on diminue celui-ci jusqu'à trouver le plus petit du calibre supérieur à la valeur de la résistance. إذا هنايا بغينا نحسبوا المقاومة كنحطوا هذا المفتاح على العيار الأكبر على القيمة الكبيرة، وكنقصوا شوية بشوية حتى نلقاو يعني القيمة المضبوطة ديال المقاومة الكهربائية. Alors on passe maintenant à la dernière partie de cette leçon-là, qui est le rôle des anneaux colorés qui se trouvent dessus. بمعنى ما هي وظيفة الحلقات أو الدوائر التي تحيط بالموصلات الأومية؟ شنو هو الدور ديال هاد الحلقات هادو؟ واش درناهم باش نزوقوا بهم الموصل الأومي أو لا عندهم وظيفة أخرى؟ Utilisation de code couleur de résistance. إذا هنايا غادي نتعرفوا على كيفية استخراج قيمة المقاومة الكهربائية انطلاقا من الألوان التي تحيط بكل موصل أومي. Alors de code couleur de résistance. Pour trouver la résistance d'un conducteur ohmique, on peut utiliser les anneaux colorés qui se trouvent dessus. إذا لتحديد قيمة المقاومة الكهربائية يمكننا أن نستعمل الحلقات الملونة التي تحيط بهذا الموصل الأومي. بمعنى اللي ما عنديش الجهاز ديال الأوميتر نقدر نستعمل دوك الألوان باش نحسب بهم قيمة مقاومة أي موصل أومي. دونك شاك كولور كوريسبون ان شيفر. دونك كنلقى أن كل لون يقابله رقم معين كيف ما كيوضح لكم هذا لو طابلو au-dessus. Alors هنايا nous avons les couleurs, nous avons les codes. Alors pour le noir بالنسبة للون الأسود كيقابلوا لو كود أو لو شيفر أو الرقم 0. Le marron 1, le rouge 2, l'orange 3, le jaune 4, le vert 5, le bleu 6, le violet 7, le gris 8 et le blanc 9. هنايا عندكم 10 ديال الالوان و10 ديال الارقام. اذا كنلقى هنايا 10 ديال الالوان و10 ديال الارقام، كل لون يقابله رقم معين من 0 إلى 9. هاد الارقام هادو خصكم تحفظوهم، تحفظوا كل لون اشنو هو الرقم الموافق له، لاننا الا عرفنا هاد الارقام هادو راه نقدروا نوظفوهم باش نحسبوا بهم قيمه المقاومه الكهربائيه. إذا الآن غنتعرف على الخاصية المعتمدة في تحديد قيمة مقاومة موصل أومي باستعمال طريقة الألوان. إذا اللي خاصكم تعرفوه هنايا هو أن أي موصل أومي غالبا كنلقى فيه 4 ديال الحلقات، 3 كيكونوا متقاربين، ثم حلقة رابعة بحال ديك الصفراء كتكون معزولة، كتكون بعيدة على الآخرين. إذا أول حاجة كنديرها هي كنحط الموصل الأومي ديالي بحيث دوك الحلقات 3 كيكونوا على اليسار، والحلقه المعزوله كتكون على اليمين. ما كنقلبهمش، ردوا البال، ديما الحلقه المعزوله على اليمين والحلقات 3 اللي قراب من بعضياتهم تيكونوا على اليسار. اذا اول حاجه دونك لو بروميي انو كوريسبون او بروميي شيفر دو لا ريزيستانس. الا بديت دابا من اليسار لليمين بديت كنحسب، دونك عندي الحلقة الأولى، عندي الحلقة الثانية، عندي الحلقة الثالثة، وعندي الحلقة الرابعة اللي هي معزولة. دونك لو بروميي انو كوريسبون او بروميي شيفر لا ريزيستانس. إذا فالحلقة الأولى لو بروميي انو تمثل كوريسبون او بروميي شيفر، تمثل الرقم الأول من قيمة المقاومة. مفهوم؟ إذا الحلقة الأولى من اليسار تمثل الرقم الأول في قيمة المقاومة. لو دوزيام انو الحلقة الثانية، لو دوزيام انو الدائرة الثانية ولا الحلقة الثانية كوريسبون تمثل كوريسبون او دوزيام شيفر، او دوزيام شيفر تمثل أو تعبر عن الرقم الثاني د لا ريزيستانس من قيمة المقاومة. إذا قلت الحلقة الأولى كتعطيني الرقم الأول،
والحلقة الثانية كتعطيني الرقم الثاني من قيمة المقاومة. لو troisième anneau الحلقة الثالثة correspond au nombre de zéro de la résistance. بالنسبة للحلقة رقم 3 إلا بديت من اليسار الحلقة الثالثة تمثل عدد الأصفار من قيمة المقاومة. ردوا البال هذه الحلقة هذه ما كنكتبوش الرقم اللي تيوافقها، كنعوضوه بعدد الأصفار. مثلا لقيت الأحمر ما كنديرش جوج، كندير جوج الأصفار. لقيت مثلا البني ما كنديرش واحد، كندير 0 1. لقيت اللون البرتقالي ما كنديرش 3، كندير 3 الأصفار. داكوغ. لو كاتريام انو كوريسبون على بريسيزيون. بالنسبه للحلقه الرابعه اللي كتكون معزوله وبعيده على الاخرين تمثل الدقه او لا قيمه الخطا في تحديد مقاومه الموصل اومي. مفهوم؟ بالنسبه لهذه الحلقه هذه ما غاديش تبقاو تستعملوها بزاف في هذا المستوى هذا، غتستعملوا فقط الحلقه الاولى والثانيه ثم الثالثه. اذا هنايا لخصت لكم ديك القاعده اللي شفناها سابقا. اذا الحلقه الاولى الا بديت من اليسار لليمين، الحلقه الاولى هي هذه تمثل دونك ريبريزونت كوريسبون او بروميي شيفر، تمثل الرقم الاول. الحلقه الثانيه اللي هي هذه تمثل لو دوزيام شيفر، الرقم الثاني. والحلقه الثالثه اللي بالاحمر تمثل عدد الاصفار، هذه ما كنديروهاش، كنديروا بلاصتها عدد الاصفار. بالنسبه للحلقه الرابعه تمثل ما يسمى بلا بريسيزيون، الدقه، اللي تقدر تساوي زائد ولا ناقص 5% او لا زائد او لا ناقص 10%. بالنسبه لهذه الحلقه الرابعه ما غاديش تستعملوها في هذا المستوى هذا. يعني غادي نجاوبوا على هذه ليفالياسيون هذا. ديتيرميني لا فالور دي ريزيستونس سويفونت. اذا هنايا في كل حاله غادي نحددوا قيمه المقاومه الكهربائيه. غنبداو بالحاله الاولى. في الحاله الاولى عندي اللون الاول هو الاخضر، الاخضر يقابله الرقم 5، دونك اول رقم غنكتبه هو 5. اللون الثاني بني يقابله 1، دونك الرقم الثاني اللي غنكتب هو 1. اللون الثالث احمر يقابله 2، ولكن انا ما غاديش ندير جوج، غندير بلاصتو جوج ديال الاصفر، دونك غندير 0 0. اذا ار تساوي 5100 اوم. بالنسبه للحاله الثانيه عندي اللون الاول بني يقابله 1، دونك اول رقم غنكتبه لو بروميي شيف هو 1. اللون الثاني اسود يقابله 0، اذا الرقم الثاني غيكون هو 0. اللون الثالث غيكون اسود يقابله 0، اذا غندير 0 ديال الاصفار اللي هو والو، ما غندير والو في هذه الحاله هذه لان الاسود يقابله 0، بمعنى غندير 0 ديال الاصفار اللي هو لا شيء. اذا غندير ار تساوي 10 اوم. بالنسبه للحاله الثالثه عندي اللون الاول ازرق يقابله 6، اللون الثاني اسود يقابله 0، لان الرقم الثاني غيكون هو 0. اللون الثالث بني يقابله 1، دونك غندير 1 ديال الاصفر، غندير ار تساوي 600 اوم. بالنسبه للحاله رقم 4 اللون الاول اورانج، دونك غندير يقابله 3، دونك لو بروميي شيف هو 3. اللون الثاني لو روج يقابله 2، دونك لو دوزيام شيفر هو يكون هو لو 2. et le troisième anneau donc c'est le vert. le vert تيقابله دونك غندير 5 الاصفار يقابله 5، غندير 5 اصفار، دونك ار تيقال 300. اذا ار تساوي 3,200,000 اوم. إذا شكرا على المتابعة، وإلى درس جديد إن شاء الله.